Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien et bienvenue dans une nouvelle vidéo de Français pour tous. Alors comme vous voyez dans cette vidéo, on va terminer le chapitre 2. Même si j'en doute يعني ما كنظنش انني غنقدر نكملها في هاد لا فيديو كامله حيت غتجيكم طويله. غادي نحاول ما امكن انني باش نكملوا دغيا من شابيتر 2 ونمشيو لو 3 شابيتر. بقينا في هاد لاسين هادي باش نذكركم بلاسين اللي كانت قبل. هي منين لاله زبيده لاله عائشه سيدي محمد ils étaient en route vers le sanctuaire Sidi Ali Bouralib. Alors donne-moi la main, me disait ma mère, et 5 pas après, va devant, tu as la main toute moite. تاني يديك قالتها له لا مامون ديالو دونك باش كيمشيو في الطريق اي 5 با ابري وخمسه الخطوات من بعد كتقول ليه فا دوفون تو لا مان توت موات غير سير القدام سبقني للقدام عندك اليد ديالك فازقه جو ريبروني ما ليبرتي مي بور ان طون تري كور يعني كنسترجع الحريه ديالي ولكن غير واحد الوقت قصير. لاله عيشه سو بروبوزي دو مو غيدي دون لا كوي ولاله عيشه اقترحات انها باش دوزني باش تقيديني في الزحام من وسط الزحام. Elle marchait lentement et tenait beaucoup de volume. كانت كتمشى غير بشويه. Un embouteillage ne tardait pas à se former. وواحد الزحام دغيا تكون. Les passants nous lançaient toutes sortes de remarques déplaisantes, mais finissaient par se porter à nos secours. يعني les passants يعني الناس اللي كيكونوا دايزين كيعطيونا بعينيهم مثلا جميع الانواع ديال الملاحظات. دي بليزونت يعني بحال كيستهزئوا منهم اولا كيضحكوا عليهم اولا مي فينيسي بار سو بورتي ا نو سيكور ولكن من بعد كيجيو كيعاونوهم. دي بغا انكوني مو سولوفي دو سول يعني واحد اليدين مجهوله كتهزني من الارض. وهنايا منين قلنا دي بغا انكونو عندي هنايا اون فيغور دو ستيل وهاد لا فيغور دو ستيل بيان سور ديجا قريناها واللي هي لا سينيكدوك. شنو عندي هنايا nous avons montré seulement une partie du corps يعني هنايا خدينا غير واحد الجزء من الكل اللي هي دي بغا. بيان سور هنايا بغينا نقصدوا الناس لي باسون ولا لا عيشه ولا لا زبيده يعني اليدين ديال الاشخاص ماشي غير اليدين بوحديتهم. دونك منين كنبينوا غير واحد لا بارتي دو تو كنبينوا غير واحد الجزء من الكل كنسميوها اون سينيكدوك. Des bras inconnus me soulevaient de sol, mais me faisaient passer par-dessus les têtes et je me trouvais finalement dans un espace libre. Alors, me faisait passer, يعني كدوزني من فوق الريوسة et je me trouvais finalement dans un espace vide. وحتى هنايا غنقدروا نقولوا عندي une synecdoque لحقاش كدوزني فوق الريوسة. Bien sûr ماشي الريوسة بوحديتهم ولكن أشخاص. Bon voilà. J'attendais un bon moment avant de voir surgir de la foule les deux حايك immaculés. كنتسنى واحد الوقيته قبل ما كنشوف خارجين من الزحام دو حايك جوج ديال الحايك هما داك اللباس القديم ديال العيالات كيلبسوا الحايك فوالا راه معروف. يعني هو قال لينا هنايا خارج من داك الزحام جوج ديال الحايك ما قالش لينا لا مامون ديالو ولا لا عيشه ما قالش لينا دو فام الوغ قال لينا لي دو حايك. دونك حتى هنايا عندي اون سينيكدوك. La scène se renouvela plusieurs fois durant ce voyage. يعني هذا المشهد هذا تعاود لينا بزاف ديال المرات على طول هذا السفر. Nous traversâmes des rues sans nom ni visage particulier وقطعنا بزاف ديال الأحياء بدون أسماء. J'étais attentif au conseil de mes deux guides وكنت أنا منتبه بزاف للنصائح de mes deux guides. شكون كيقصد لينا هنايا بلي جيد واللي هما المرشدين واللي هما لا مامون ديالو إلى لا عيشة. Je m'appliquais à me garer des ânes, buter inévitablement dans les genoux des passants. كنت كنحاول أنني نبعد من الحمير ولكن واخا هكا كنتساطح أو كنتزادح مع لي جونو يعني الركابي والرجلين ديال المارين. Chaque fois que j'évitais un obstacle يعني كل مرة كنت كنحاول نبعد من واحد الحاجز ils sont présentés un autre كيبان واحد اخر une fois كنبعد من واحد l'obstacle كيبان un autre obstacle. دونك هاد لو pronom هذا ديجا هضرت لكم على لي pronoms compléments. دونك هذا c'est un pronom complément qui se réfère à l'obstacle. هذا كيرجع لينا على l'obstacle يعني كل مره كيبغي يبعد من واحد l'obstacle كيخرج ليه obstacle اخر. دونك en c'est un pronom qui a la fonction
d'un complément d'objet direct. علاش قلنا أن هاد en il a la fonction d'un complément d'objet direct bien sûr لحقاش un obstacle اللي كيعوضو راه حتى هو عنده la fonction d'un complément d'objet direct. Nous arrivons enfin au cimetière qui s'étend aux abords de Sidi Ali Bougaleb. وصلنا للمقبرة طبيعة الحال اللي كتمتد على طول سيدي علي بوغالب. J'ai esquissé un timide pas d'allégresse. Les tombes couvertes de soucis rougeoyées au soleil. Les tombes هما المقابر couvertes de soucis. Les soucis نوع ديال الزهور ها هي غتبان لكم دابا التصويره ديالو rougeoyées au soleil يعني اللي كيوليو محمر بالشمس ضاربه فيهم الشمس ما كيبقاش داك اللون ديالهم ولكن كيعطيو واحد التوهج واحد الحموريه. Ça et là des marchands trônaient derrière leur pyramide d'orange يعني هنا ولا des marchands trôner. Les marchands هما البائعين. Trôner ça vient de quel verbe? C'est le verbe trôner. وشنو هو trôner? s'asseoir sur un trône يعني كتجلس فوق العرش تتوج مثلا تتجلس فوق العرش. هنايا شكون هما اللي جالسين فوق العرش؟ les marchands. alors واش فريمون les marchands جالسين فوق العرش كيجلسوا فيه غير الملوك par exemple. دونك هنايا غادي نقولوا اننا عندي اون ميتافور لحقاش شبهنا هذيك البلاصه فين جالسين لي مارشون بالعرش. عندي اون اوتر ميتافور في هاد لا فراز هادي واللي هي derrière leur pyramide d'orange يعني متوجين هادوك لي مارشون من وراء اهرامات ديال الليمون ديال البرتقال. دونك هنايا حتى هي عندي اون ميتافور ونذكركم بلا ميتافور سي اون كومباريزون sans l'outil de comparaison. On entendait les coups de tambourin d'un chanteur populaire et la clochette du marchand d'eau. Alors كنا كنسمعوا الضربات ديال الطبوله d'un chanteur populaire ديال واحد المغنيين اللي هما شعبيين اللي كيكونوا تما في هذوك لي سانكتوير. et la clochette du marchand d'eau هذاك الجرس ديال البائع اللي كيبيع الماء القراب. sur la petite place des campagnards vendaient du bois pour la lessive. alors في واحد البلاصه صغيره تما كاينين واحد les campagnards ça veut dire des gens qui venaient de la campagne vendaient du bois واللي كيبيعوا الفراكه اللي كيصبنوا عليها لو بوا دو لا ليسيف. هي شحال هادي قبل ما تكون لا ماشين لافي كانت غير واحد الخشبه كتكون فيها بحال الدروج مدرجه كيصبنوا فيها الحوايج. دي براسرو دو تير كويت والمجامر ديال الطين. دي بلا بور كوير لي غاليت مقالي. فوالا دونك هنايا شنو قال لينا في هذيك لا بوتيت بلاص شنو كيتباع؟ هادوك لي كومبانيار شنو كيبيعوا الفراكه ديال التصبين المجامر ديال الطين ولي بلا pour cuire les galettes وواحد المقالي فين كيطيبوا الحرشه والملوي. دونك هنايا شنو عندنا une énumération. دونك هادي c'est une figure de style واللي هي une énumération. les inventaires des marchands de sucreries attiraient mon regard. les inventaires هما دوك الكرارس اللي كيبيعوا الحلوى كرارس ديال البائعين فين كيبيعوا الحلوى دو سكريري. اتيري مون ريغار يعني اثاروا لو ريغار ديالي الانتباه ديالي. on y voyait exposer des coques et des poussins en sucre jaune ornementés de filets roses, des théières transparentes, de minuscules babouches et des soufflets. donc شنو كاين عندنا في هاد لي زيفونتير؟ شوفوا معايا مزيان. les inventaires des marchands يعني الكرارس ديال الحلوى فين كيبيعوا لي مارشون الحلوى البائعين. on y voyait عندي هنايا un autre pronom واللي كترجع لينا بيان سور على لي زيفونتير بما ان لي زيفونتير ايت ان ليو هي البلاصه فين حاطين هادوك لي سكروري. دونك غنقولوا ان هذا سي ان برونوم كي ا لا فونكسيون دان سي سي ال كومبليمون سيركونستانسييل دو ليو. on y voyait ça veut dire envoyer sur les inventaires. voilà exposer des coques et des poussins فرارج وفلالس en sucre jaune يعني واحد الحلويات اللي كانوا على شكل ديال فرارج وشكل ديال الفلالس كانوا صفر اورنمونتي دو فيلي روز واللي كانوا مزينين بواحد لو فيلي روز. دي تيير ترانسبارونت وبرارد شفافين. دو مينوسكول بابوش اي دي سوفلي وواحد لي بابوش واحد البليغات صغارين بزاف. دي سوفلي هما هذاك الرابوز اللي كنصوتو فيه على المجمر. حتى هنايا عندي une énumération. voilà
حتى هنا عندي اون انيميراسيون. بون فوالا غادي نبداها غير من هنايا. des coques et des poussins. Voilà. Des théières transparentes. Non, on dirait في نفس اللون ديال l'énumération الاولى. Voilà. Ces objets magnifiques me rappelaient ma boîte à merveilles. يعني هاد الاشياء هذه الرائعه كانت كتذكرني بلا boîte à merveilles ديالو، بصندوق العجائب ديالو. Mon père m'en avait bien offert quelques fois. يعني الاب ديالي كان ديجا جابهم ليا من قبل. شوفوا معايا هنايا عندي دو برونون، عندي هاد ان هادي اللي كترجع ليا بيان سور على لي سكروري وعلى دوك لي زوبجي، وعندي هاد ام اللي كترجع لينا بيان سور على سيدي محمد. مي افون داريفي ا لا ميزون، يعني كان كيجيبهم ليه باباه، ولكن قبل ما كيرجع للدار، قبل ما كيوصل للدار، سيميتي او ديفوني سامبلومون غري اي بوسييرو، يعني ما كيبقاوش شادين ديك لا فورم ديالهم حيت غير من السكر تيدوب داكشي، او ديفوني سامبلومون غري، ولا كيرجعوا غير انهم هما اللون ديالهم ما كيبقاش هو هذاك، تيولي غري اي بوسييرو يعني مغبر. indigne de figurer parmi mes trésors، يعني ما يستاهلوش انهم يكونوا ما بين لي تريزور ديالي، يعني لي زوبجي ديالو. ils étaient beaux، كانوا زوينين. لا au soleil، هنا في الشمس. dans le bourdonnement de la foule، في داك الرنين ولا الدندنه ديال الزحام، يعني كانوا كيبانوا له زوينين غير في ديك البلاصه فين كانوا كيتباعوا. بون فوالا فيديو هنايا، ولكن ما غاديش نتعطل عليكم في لا 5e بارتي، غادي ننزلها لكم في نفس النهار. ما تنساوش تابوناو باش يوصلوكم كاع لي فيديو اللي كندير.